بعد أشهر من الجمود السياسي في البلاد، دعت الحكومة الكويتية في اجتماع استثنائي إلى حل البرلمان الذي فشل في الانعقاد لعدة أشهر بعد أن قضت المحكمة الدستورية الكويتية بحل مجلس الأمة الذي تسيطر عليه المعارضة إثر فوزها في الانتخابات الماضية في فبراير. قرار إذا ما طبق هو التاسع من نوعه في تاريخ البلاد، كما يستوجب إجراء انتخابات تشريعية جديدة في فترة لا تتجاوز الشهرين، ليكون المجلس الجديد المقرر انتخابه الثالث في عام واحد. إلى أمير البلاد وصلت أحدث حلقات الأزمة السياسية في الكويت. يرى الأمير صباح الأحمد الصباح هنا مبتهجا أثناء افتتاحه جلسات مجلس الأمة في فبراير شباط الماضي، مجلس سيطرت عليه المعارضة، انتخب بعد حل المجلس السابق المنتخب عام 2009. لم يطل عمر مجلس 2012 طويلا، فقد حكمت المحكمة الدستورية في شهر يونيو حزيران الماضي بعدم دستوريته وأعادت مجلس 2009. قاطع أعضاء المعارضة، فشل المجلس لعدم اكتمال النصاب، وشل معه كثير من مصالح الدولة، منها ميزانية البلاد لعام 2012 التي لم تعتمد برلمانيا بعد، كما عطلت مشاريع تنموية بقيمة أكثر من 100 مليار دولار أمريكي. أزمة ليست بالجديدة في تاريخ الكويت الحافل بالمواجهات بين نواب الشعب والحكومة. يعني هذه ربما السادس مرة يحل مجلس الأمة من 2006، ولكنها المرة التاسعة في الحياة البرلمانية الكويتية، وبالفعل الناخب الكويتي يشعر يعني حنق على ما آلت إليه الأمور. وأيضا كما أشرت إلى أن بالفعل حالة البلد معطلة وغير مستقرة ومضطربة. إذا حل الأمير مجلس الأمة يتوجب قانونا انتخاب آخر خلال 60 يوما، لكن هذا قد لا يحل الأزمة، فالمجلس الجديد سينتخب على أساس ذات الدوائر الانتخابية التي أتت بمجلس 2012 الذي سيطرت عليه المعارضة، نظام سعت الحكومة إلى تغييره، لكن المحكمة الدستورية أبطلت هذا التحرك أواخر الشهر الماضي. حكم أتى بعدما صعدت المعارضة تحركاتها وتظاهراتها ضد الحكومة التي اعتبرت المعارضة أنها تناور سياسيا لضمان انتخاب برلمان موال لها، لكن الحسم يبقى بيد الشارع الكويتي الذي سيكون عليه أن يقرر من ينتخب. معنا من الكويت الدكتور خالد المطيري عضو كتلة العمل الشعبي، كما ينضم إلينا أيضا من الكويت حسين جمال مرشح مجلس النواب السابق. سيد خالد المطيري، أبدأ معك، هل يعتبر ذلك انتصارا جديدا للمعارضة بعد رفض المحكمة الدستورية الطعن المقدم من الحكومة، وهل تتغير استراتيجية المعارضة؟ هو يعني بسم الله الرحمن الرحيم، هو يعتبر فرحة يعني حذرة جدا، لأن إلى الآن لم يحل المجلس، رفع نعم مرسوم عدم التعاون، لكن نحن بانتظار، وهذه الفرحة مثل ما قلت فرحة حذرة بانتظار قانون مرسوم الحل، وبانتظار كذلك عدم عبث الحكومة في الدوائر الانتخابية أو في عدد الأصوات. طيب، هل سيد خالد المطيري ستعتمد المعارضة نفس النهج الذي كانت تعتمده سابقا، ما أدى إلى خلافات مستمرة مع السلطة التنفيذية وعطل البلد؟ والله هو تعطيل البلد يعني ما هو من طرح المعارضة، يعني اليوم المعارضة قاعد تطرح وفق الأطر الدستورية، ولكن للأسف عندنا حكومات لا تستطيع أن تتعامل مع مجالس منتخبة حرة. في السابق وكان في مجلس 2009 وفي بعض المجالس السابقة كانت الحكومة تسيطر على أغلب نواب البرلمان. في مجلس 2012 المبطل كانت هناك أغلبية مستمرة في إقرار المشاريع، تم أقصت أحد الوزراء المهمين وأقصت كذلك وزير آخر، لذلك الحكومة لا تستطيع أن تتعامل مع مجلس لا يكون تحت مظلة الحكومة. طيب، أتوجه إليك سيد حسين جمال. السيد المطيري يقول بأنه لا يمكن أن يستقيم الحال إذا كانت الحكومة بعيدة عن المجلس. إذن هل الحل اليوم في الكويت في حل مجلس النواب؟
يعني هذا أحد الحلول. نحن أمام مرحلة مهمة ورئيسية، وقد تشهد المرحلة القادمة صراع بين اتجاهات مختلفة، لكن أعتقد أنه أهون الشرور هو اللجوء إلى ما وصلت فيه الأمور، إلى اللجوء إلى يعني حل مجلس 2009، بدء مرحلة جديدة، انتخابات جديدة، يختار الشعب. صناديق الاقتراع هي التي ستحسم إلى أي الاتجاهات ستكون. طيب. هل ستكون باتجاه المعارضة أم الموالاة؟ حسين، يعني من خلال التوقعات والدوائر الانتخابية التي لا تزال على حالها، من المتوقع أن تفوز المعارضة مرة جديدة بأغلبية مجلس النواب. يعني كيف يمكن أن يكون ذلك حلا؟ ستعود الأزمة إلى نقطة الصفر إذن؟ لا، هو في الدوائر الخمس ب4 أصوات بما هي موجودة الآن. كانت في 2009 كان المجلس موالاة وليس معارضة، في 2012 صار معارضة. ليس شرطا أن يكون في النهاية للمعارضة، الخيار هو للناس. الناس يرون أن دخلنا مرحلة خطيرة، البلد شبه معطلة، بل معطلة، كل مؤسساتها شبه معطلة ومتأخرون. دول الخليج كلها تقدمت علينا ونحن فقط دخلنا في جدال مستمر بين أطرافنا المختلفين. أعود إليك سيد خالد المطيري، كنت تقول في البداية بأنه لم يستقم الحال نتيجة ممارسة أو نتيجة التباعد بين السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية، ولكن البعض يأخذ على النواب بأن هؤلاء جل ما كان يفعلونه هو طرح قوانين فقط من أجل الحصول على شعبية وليس من أجل مصلحة البلاد العليا. هو طبعا الحصول على قوانين شعبية، يعني النائب في النهاية يمثل الأمة وجاء لإقرار قوانين يرغب فيها الشعب. حتى لو كان ذلك سيد خالد المطيري على حساب تعطيل يعني البلاد. أنا ما أعتقد أن الشعب، الرغبة الشعبية تطالب بأمر يتعارض مع مصلحة البلاد العليا. يعني مثل قوانين تتعلق بالدين الإسلامي وهذه القوانين المحددة. يعني احنا اليوم نتحدث عن ديمقراطية، والديمقراطية تعطي الأغلبية الحق، وهم معبرين عن وجهة نظر معظم الشعب الكويتي. لذلك القوانين التي أقرت في المجلس هي من قبل الأغلبية التي تمثل أغلبية الشعب الكويتي. طيب سيد حسين جمال، يعني ذكرت بأن الناخب هو من سيحدد اتجاهات مجلس الأمة الجديد، ولكن ماذا عن باب الطعون؟ يقال بأن هنالك من يحضر للطعن في المجلس الجديد حتى قبل أن ينتخب. نعم، هذا صحيح، لكن هل نريد أن نصل إلى حل سياسي؟ نحن نحتاج إلى حل سياسي للأزمة في الكويت. الحلول الدستورية أو الحلول التي يعني يحاول البعض أن يصل إليها من خلال يعني اللجوء إلى المحكمة الدستورية وغيرها لن تحل الأزمة. الأزمة نحن قلتها في الBBC في سابق عهد وأقولها اليوم، نحتاج إلى حوار وطني. كل الاتجاهات لها أجندات معينة، لكننا لم نصل إلى حل يتفق عليه الجميع، معارضة وموالاة. نحن نحتاج إلى حوار وطني نصل فيه إلى بر الأمان. طيب. السلطة وهناك متنفذون، وأيضا هناك موالاة وهناك معارضة، كلنا نجتمع مع بعض لنحل الأزمة الحقيقية في البلاد لتنعكس على المواطنين. الشعب يريد أن تكون هناك خدمات صحية، تعليمية، غيرها من الخدمات. هذه حقوق للشعب الكويتي. بلد غني، شعب لا يتجاوز عن 1,100,000 مواطن، ونحن نواجه أزمات مستمرة. هل الأزمة من المعارضة؟ هل الأزمة من مجلس الأمة؟ هل الأزمة من الحكومة؟ أين هي الأزمة؟ نضع يدنا على الأزمة ونحلها. وأنت أذكر لي من هو المسؤول عن الدعوة إلى حوار وطني إذا كان هذا هو الحل؟ مؤسسات المجتمع المدني، المعارضة والموالاة، الحكومة. إذا لم نجلس على طاولة نتفق فيها على أولوياتنا لن نجد الطريق إلى حل الأزمة. ولكن سيد حسين، يعني حتى الحكومة مشكوك في شرعيتها وهنالك من يطالب بمحاسبتها سياسيا. هل هي الجهة القادرة على الدعوة إلى حوار وطني وأن يحترمها الجميع؟
لا، أنا ما أعتقد الحكومة وحدها. أنا بديت بمؤسسات المجتمع المدني، بديت في العقلاء في البلد، بديت في الواجهات في وجهاء البلد، بديت أيضا في اتجاهات وقوى سياسية موجودة على الأرض. هذه كلها تجتمع تصل إلى حل، لأننا ما خرجنا من أزمة إلا ودخلنا في أخرى. وليست هذه من سيد حسين من صلاحيات الأمير أن يدعو إلى مؤتمر حوار وطني؟ يعني الأمير يجب أن يبقى بعيدا عن التجاذبات السياسية في البلاد، هو ضمان البلد، هو صمام الأمان في هذا البلد، كذلك الدستور. ولذلك لا نريد أن ندخل السلطة العليا رئيس الدولة في الصراعات الموجودة في البلد. نحن نريد أن يكون هناك قوى سياسية مختلفة نصل بالنهاية إلى حل للأزمة الكويتية المستمرة. سيد خالد المطيري، ذكرت بأن القوانين التي يطرحها النواب يعني من الطبيعي أن تكون تنال ثقة الشعب، ولكن هل يرضى الشعب أن تتعطل الميزانية، أن تتعطل المشاريع التنموية ويتعطل البلد فعليا؟ نعم، هو وفقا يعني للدستور الكويتي أن الحكومة هي المناط بها تسيير أمور الدولة. في مشاكل كثيرة فيما يخص العمران، فيما يخص الجامعات، فيما يخص المستشفيات، وهذا الأمر تمتلك الحكومة لا يمتلك المجلس. المجلس قاعد يقر قوانين، الحكومة إلى هذه اللحظة لم يعني يرى النور أي مشروع تنموي في الكويت. أمر آخر، احنا لما نتكلم الآن عن الحكومة وأخطاء الحكومة، الآن في فترة تعطيل المجلس حدث عندنا في الكويت ليلة البارحة مأساة إنسانية كبيرة ما تعرض لها البدون ليلة البارحة في منطقة تيماء، أمر وحشي. لذلك احنا نطالب أن حتى جمعيات حقوق الإنسان أن يكون لها دور في اللي صار في منطقة تيماء والتعسف اللي قاموا به رجال الداخلية تجاه البدون. هذه الأخطاء كلها المسؤولة عنها الحكومة. الأخ الفاضل حسين لما تكلم عن موضوع أن يكون حوار وطني، أنا أعتقد أن هناك حوار وطني أكبر. لا يكون هناك حوار وطني يقتصر على بعض الجمعيات، لا، أنا أقول هناك حوار وطني دستوري. في الانتخابات القادمة الشعب سوف ينتخب من يريد، بذلك تكون هناك إصلاحات داخل قاعة الدراسة. بالطبع يعني هنالك من يخالفك الرأي، ولكن انتهى الوقت المحدد لهذه الفقرة. شكرا لك دكتور خالد المطيري، عضو كتلة العمل الشعبي، كنت معنا من الكويت. كما أشكر أيضا من الكويت حسين جمال مرشح مجلس النواب السابق.